السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم. عندنا هاد الشقة هادي كاينة في الطابق الأول، فيها 88 متر مربع، موبل إغ بلوس دو، جوج ديال لي زابارتمون في ليطاج. هادي هي الدخلة ديالها. يا بسم الله، توكلنا على الله. مشيو على اليسر، صالون. هنا كاين هاد السيجور. هنا عندنا لا كويزين ايكيبي. هنا عندنا بلاصة ديال الثلاجة. هنا بلاصة الفران. هنا فورنو. هنا لاغوت. هنا لافافو. هنا عندنا باكو. هنا عندنا شومبر الأولى. بالحمام. ان شاء الله قريب يتفينا، الاسبوع الجاي ان شاء الله يكون واجد. تركب غير السانيتير. بلاكار. برطمان مشمشة الصباح وعشية. شومبر الثانية. البيبان عود. هنا الحمام الرئيسي ديال الابارتمون. كاين عنده شرايجم كيشوف في لاكور. هنا عندنا شومبر الثالثة. بلاكار. ابارتمون 88 متر، 3 ديال لي شومبر، جوج ديال الشومبر فيهم بلاكار. صالون، كويزين ايكيبي، جوج ديال الحمامات، مشمشة صباح وعشية، جات قريبة لجميع المرافق، قريبة للبحر.
باقا عندنا في الطابق الاول والطابق الثاني موبل ار بلس دو، جوج ديال لي زابارتمون في ليطاج. وشكرا، ودعمونا بالاشتراك الاخوان.